السلام عليكم ورحمة الله أعزائي التلاميذ والتلميذات. اليوم سنتعلم جميعا أشهر السنة باللغة الإنجليزية اللي هي months of the year، أشهر السنة. إذا كيف كتعرف في جميع اللغات عندنا 12 شهر. غنتعلموا كيفاش كنقراو هاد الأشهر وكيفاش كنكتبوهم. أول شهر في السنة اللي هو شهر واحد بالونجلي هو January. الشهر الثاني هو February اللي هو فبراير. January يناير، فبراير. الشهر الثالث هو مارش اللي هو مارس. الشهر الرابع هو April اللي هو أبريل. الشهر الخامس هو ماي اللي هو ماي. الشهر السادس هو جون اللي هو يونيو. الشهر السابع هو جولاي اللي هو يوليوز. الشهر الثامن أغسطس اللي هو غشت. الشهر التاسع هو سبتمبر، ماشي سبتمبر اللي هو شتنبر. الشهر العاشر هو أكتوبر اللي هو أكتوبر. الشهر الحادي عشر هو نوفمبر اللي هو نوفمبر. الشهر الأخير في السنة اللي هو ديسمبر اللي هو دجنبر. هادو هما 12 شهر اللي عندنا في العام اللي هما the months of the year بالونجلي اللي هما باللغة العربية أشهر السنة. واحد القاعدة خصنا نحترموها ملي كنكتبوا الأشهر السنة هي هادي. شوفوا مزيان، دائما الحرف الأول خص يكون in capital letter اللي هي ماجيسكول، تكبير الحرف الأول فقط. عندما تكتبوا الأشهر تقوم بتكبير الحرف الأول. إن لم تقم بتكبير الحرف الأول فأنت أخطأت في كتابة الأشهر. إذا باش نكتب مزيان الأشهر ديال السنة اش خصني ندير؟ خصني نكبر الحرف الأول كيف درت أنا، ولما باقي غيكون مصغر يعني مينيسكول. اوكي، هادو هما الأشهر ديال السنة. غادي نعاودوهم سواء كيفاش كيتنطقوا سواء المرادف ديالهم ولا المعنى ديالهم في اللغة العربية. January يناير، February فبراير، March مارس، April أبريل، May June يونيو، July يوليوز، August غشت، September شتنبر، أكتوبر، نوفمبر، ديسمبر دجنبر. هادو هما الأشهر اللي عندنا في العام باللونجلي. كنتمنى أعزائي التلاميذ والتلميذات تعلمتوا معايا كيفاش تكتبوا وكيفاش تنطقوا الأشهر السنة باللغة الإنجليزية. كنضرب لكم موعد مع درس جديد. Goodbye.